اللحوم. دايما نعرفوا ان العمرة لازم نرفعوا معانا شوية حاجات، قهوة البراء ما نستغنوش عليها، وكنت عطشانة على الاخر فقلت خلنا ناخذ مية. قصب الاجبان والاجبان اللي يتحملوا خدت منه، وبعدها مشيت خدت دقيق لان بندير عصيده غادي، وتورتيلا وطن زي العادة حنختار طن كورينا. بعدها مشيت لقسم مواد التنظيف، ان شاء الله ثلاجاتهم معبيه كوباكو لقيتها، صيني شوية مواد تنظيف، شامبو شعر وشامبو متاع جسم. ياسمينه ماشية معانا فقلت خلنا ناخذ لها wipes وكلينكس متاع شنيطه، معجون الاسنان ومضمضه الاسنان عندي فقلت مش حناخذ نوعي، ما نستغناش عن معطر فخديت معطر لميس. في نفس الوقت نبي صابون لكن حجمه صغير، لقيت هذا الحجم من توري. عملت مواد التنظيف ومشيت باش ناخذ جبنه حمراء وجبنه صامته زي العادة، جبنات حوا وديما منورين. ونبي اكياس متاع اللحم فخديت هادو الاكياس اللي يتسكروا، لقيت هنا الزويتينات يسفوا لكن ما خديتش منهم. والمكسرات الله يبارك سخينه وقنينه، قلت له نبي نذوقها وحط لي منهم. خلصت فاتورتي وبنمشي نوتي شنطتي. لقيت السوق مدايرين صيانة وحتكون مفاجآت الفترة الجاية، والسلام عليكم.